السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. معي من عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأزرق. معنا هنا دائرتان، دائرة صغيرة ودائرة كبيرة. الدائرتان متماستان من الخارج تماما، وعندي نصف قطر الدائرة الصغرى 1 سنتيمتر، وعندي نصف قطر الدائرة الكبرى 3 سنتيمتر. هنا المنطقة الزرقاء هنا الموجودة دي بين الدائرتين من الخارج، المطلوب إيجاد هنا مساحة هذه المنطقة. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قوائم التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. هنا ابتدينا ان احنا نضع الاحرف. هنا عندك المركز للدائرة الصغرى A، وهنا المركز B، وهنا عندك C و D، ونقطة الالتقاء بين الدائرتين المماس من الخارج هنا نقطة التقائهم النقطة E. فعندك هنا الشكل اصبح كما نرى. لو جينا ان احنا نصل نصف القطر AC، هنا نبتدي ان احنا نصل نصف القطر هنا AC، وايضا نصل نصف القطر في الدائرة الكبرى BD. فبالتالي هنحصل على شكل كما نرى أمامنا. هذا الشكل شبه منحرف. طبعا هنا نصف القطر هنا 1، يبقى هنا ده أيضا 1، ونفس الشيء هنا 3، يبقى هنا هذا 3. فهنبتدي إن احنا لو جينا نصل أيضا هنا النقطة A، ناخد عمودي هنا، هنقسم الشكل ده الشبه المنحرف ده هنقسمه إلى جزئين. فهنا هيحصل معانا، بس نكتب الأول. احنا عندك هنا في شكل رباعي اللي هو الشكل A B C D، ده هيكون شبه منحرف. وهنصل على طول هنا عمودي، النقطة دي هنا كده عمودي هتقسم لي الشكل كما نرى أمامنا. والنقطة دي هتكون النقطة F، وهنا زاوية القايمة موجودة معانا. هنا كان طبعا كل ده 3، إذا هنا 1، يبقى ده بالتالي 1، يبقى الأعلى ده هيكون طبعا هنا كام 2. وبالتالي أصبح معايا في مستطيل في الأسفل، وهنا لأن دي زاوية قايمة ودي زاوية قايمة، والضلع ده بيساوي الضلع ده، طبيعي الضلع ده بيساوي الضلع ده، لكن احنا في لسه مش عارفينه، لكن ممكن ان احنا نقدر نحسبه الآن اللي هو AF. هنحسب ال AF دي بتساوي كام عشان نبتدي ان احنا نتعامل. طب هنتعامل مع ال AF ازاي؟ بالمثلث ده هنا، مثلث الأعلى ده اللي انا هظلله باللون الأصفر ده مثلث، طبعا مثلث قائم. فبالتالي فيثاغورس هتساعدنا في الموضوع ده. فهنقول ان ال AF دي بتساوي الجذر هنا، الجذر التربيعي لمين؟ الجذر التربيعي ل AB تربيع ناقص ال BF تربيع. يعني بتساوي هنا جذر التربيعي AB اللي هو 3 و1 4، فنكتب على طول 4 تربيع ناقص ال BF اللي هو 2 تربيع. يعني هنا بتساوي جذر التربيعي للأربعة يبقى 16 ناقص كام؟ ناقص جذر التربيع ناقص 4. فبالتالي هيكون هنا عبارة عن جذر كام؟ جذر ال 12 ال AF. طب ال AF يبقى كام بقى؟ يبقى بيساوي كام؟ بيساوي 2 جذر 3 سنتي سنتي متر. يعني ال AF ده هيكون 2 جذر 3. ونفس الشيء الضلع ده بيساوي الضلع ده، يبقى هنا هيكون 2 جذر 3. طيب هنا انا عندي ده شبه منحرف، فممكن ان انا اقدر اجيب مساحته. يبقى مساحة هنا شبه المنحرف، مساحة شبه المنحرف هنا هتكون A. نرمز لها هنا ال A هتكون بتساوي نصف. يبقى مساحة نصف المنحرف بتساوي النصف مضروب في مضروب في 2 جذر 3 مضروبة في الأربعة اللي هي اللي فوق دي، الأربعة 1 و3 4 مجموعهم 4، والاتنين جذر 3 اللي تحت مضروبة طبعا في في النص. فبالتالي هيكون مساحة شبه المنحرف دي بتساوي كام؟ 4، لأن الاتنين دي هنا هنختصرها مع الاتنين اللي هنا، هيكون معاك 4 جذر كام؟ 4 جذر 3 سنتيمتر مربع.
ده مين بقى؟ مساحة شبه المنحرف. يبقى هنا مساحة. طيب هنا بالنظر إلى المثلث اللي موجود هنا، المثلث القائم ده، هنجد ان هنا الارتفاع ده هنا 2 وهنا الوتر مجموع 4، ده مثلث قائم. يبقى اذا هنا الزاوية دي 60 وده 30. واحد هيقول لي برضو احنا عايزين نعرفها ازاي. لو جينا النسب نقول هنا النسب 2 إلى 4 تبقى إلى كام هنا؟ لأن ده طبعا طلعت لي الناتج بتاعها ب2 جذر 3، وهنا نفس الشيء 2 جذر ايه 3 إلى 2 هنا جذر 3. لو جينا نقسم على الاتنين للأطراف كلها هتطلع النسب هنا في 1 في النصف اهو، وهنا 2، وهنا هيكون جذر كام؟ جذر 3. فبالتالي على طول الزاوية اللي هنا دي هتكون زاوية هنا 60 درجة، والزاوية دي هتكون ايه؟ زاوية 30 درجة. ده مثلث قايم 30 60. طب واحد هيقول لي احنا لو احنا عايزين نجيب المساحة الزرقاء، طب احنا هنعمل ايه؟ ما احنا جبنا مساحة شبه المنحرف موجودة معايا، تمام. طيب فاضل معايا ان انا اجيب مساحة، ما هو دي موجودة جوه شبه المنحرف ده، فنجيب مساحة القطاع اللي موجود هنا ده اللي باللون الابيض، القطاع ده ومساحة القطاع ده، ونطرح مساحة. يبقى الجزء الازرق يبقى بيساوي مساحة شبه المنحرف كاملا ناقص مساحة القطاعين الموجودين معانا دول. فهنبتدي ان احنا نتعامل ونشوف ازاي اجيب مساحة بقى القطاع اللي موجود هنا. الزاوية هنا دي 30 والزاوية دي طبعا قايمة 90، يعني اذا انت معاك كام هنا؟ معاك 120، يعني 120. فانت عايز تتعامل بقى تجيب المساحة القطاع ده اللي هو يكون درجته 120. القطاع ده هنسميه القطاع الايه الاول، القطاع هنا الاول، وهنا القطاع الثاني ده هيكون القطاع الايه الثاني ده هنا. طبعا يبقى اذا مساحة القطاع الاول ده بتساوي كام؟ بيساوي هنا الباي ار تربيع مضروبة في الزاوية بتاعتك اللي هي 120 درجة على كام؟ 360 درجة. دي الزوايا المتجمعة كاملا حول ايه؟ الدائرة. ونبتدي ان احنا نتعامل ونجيبها. بتساوي الباي كما هي، الار نصف القطر بتاع الدائرة دي عبارة عن واحد تربيع، يعني هنا واحد هنا تربيع مضروب في، هنختصر فوق وتحت طبعا، الصفر ده يروح مع الصفر، وعلى ال 12 فالواحد على هنا على ال 12 فالتلاتة، يعني اذا الجزء ده هيطلع بتلت كاملا، ده بيساوي في بتلت. يبقى هنا في تلت اهو، يبقى بيساوي ايه؟ الباي على التلت. باي على كام؟ على 3. باي على 3 سنتيمتر ايه مربع. يعني اذا مساحة القطاع، يبقى هنا مساحة، ممكن نكتبها في الجزء ده، مساحة القطاع الاول اللي هو الصغير يعني بيساوي كام؟ باي على 3. باي على 3. طب انا عايز اجيب مساحة القطاع الثاني اللي عندك الزاوية 60، فهتبتدي تجيب بقى مساحة القطاع الثاني. ده عبارة عن ايه؟ ال A 2 بتساوي باي ار تربيع في الزاوية بتاعتك 60 درجة على 360 درجة. هنا يعني بتساوي الباي مضروبة في الار اللي هي نصف القطر كانت 3 تربيع، هنا مضروبة في الواحد. طبعا هختصر صفر مع صفر، وعلى 6 فيها الواحد، على 6 تحت يكون فيها الستة، يعني هنا هيكون الناتج معاك سدس. طيب يعني ال A 2 ده على طول بتساوي ايه؟ 3 على 2 باي، 3 على 2 باي سنتيمتر ايه مربع. يعني هنا مساحة القطاع الثاني بتساوي كام؟ بتساوي 3 على 2 باي. فبالتالي هيكون معاك مساحة المظلل الأزرق بيساوي مساحة شبه المنحرف ناقص مساحة القطاع الأول ناقص مساحة القطاع الثاني. فبالتالي المساحة هتكون معاك هنا شبه المنحرف مساحته 4 جذر 3 ناقص مساحة القطاع الأول باي على 3 ناقص مساحة القطاع الثاني 3 على 2 باي. دي بتساوي هنا الاختصارات نحاول نوصلها على طول، هيبقى 24 جذر 3 ناقص 2 باي ناقص 9 باي على 6
ده بيساوي هنا، يبقى المساحة للمنطقة الزرقاء بتساوي هنا 24 جذر 3، 24 جذر 3 ناقص 11 باي على 6 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.